ها؟ شو بدك ولا معروف شو بدك؟ الله يرضى عليك يا ام زكي، بدي منك خدمة. وشو هي الخدمة دخلها؟ بدي اياك تغسلي لي اواعيش، انه هي مرتي متخانقه معي، لا عم تغسل لي اواعي ولا عم تطبخ لي ولا عم تعجني. يلعين تطرقه، ما لقيت غير يجيبه لعندي ولا؟ معلش معلش ام زكي، عدم مؤاخذة يعني، كل شيء بحسابه. على عيونك، مع انه ما بتستاهل حدا يخدمك، بس المعاملة مع الله رح اعتبرها ثواب على روح امي. الله يرحم عيون امك على التربايه. تفضلي اختي تفضلي. تعيش ان شاء الله. اختي ام زكي، امتى اجي لعندك؟ بعد يومين ثلاثة. لا لا ام زكي، كثير يومين ثلاثة. يا شبنا لبين ما ينغسلوا وينشفوا وينكووا بدهم وقت كثير، ولا اقول لك خذهم مالي فاضية. لا خلص خلص، طب صلي على النبي، خلص خلص برجع بعد يومين ثلاثة. يسلموا ايديك ام زكي، يعطيك العافية. الله يسلمك. ام زكي. نعم. تقبريني لا تطولي على وقفة الباب، شنو مو حلوة حدا يشوفك وانت واقفة مع ابو معروف. يلعين تطرق على الحكي، بدي اعطيه اواعيه اللي جاب لي اياهم اغسل له اياهم، شوفي اياه. يو شو حكيت انا؟ ايه خلصي خلصي ابليكي بالهالكة اللي تهلكك، خلصي وروحي. خذ اغراضك ابو معروف. الله يسلم الايدين يا ام زكي، امريني عيوني. ما طلع لي معك شيء، روح الله معك. ما بصير، بدك تاخذي كراكي يا ام زكي. لك يا اخي قلت لك سلامتك، ما بدي شيء، روح الله معك. طب ام زكي. نعم شو بدك؟ دقيقة واحدة، عايزك بموضوع. يلا قول بس بسرعة بسرعة. رح اقول والله، بس يعني خجلان يا ام زكي. ام زكي، شو رايك تتجوزيني؟ يبليك بحمى، انت عم تطلب مني هالطلب ولا ابو معروف؟ يعني يا ام زكي وين الغلط؟ شنو انت حرمه ارملة وصار لك زمان ومحتاجة الرجال، وانا كمان حرمتي مقلعتني ما عم تقبل فيه، انا كمان محتاج لحرمة، يعني شوفي على سنة الله ورسوله يا ام زكي، شو فيها يعني؟ اتركني لك عم فكر. ها ان شاء الله بتقبري قلبي، بس ام زكي لا تطولي عليها، معك لبكرة، شنو انا بغير عليها. ام زكي شو صاير معك؟ عم حاكيكي ام زكي شو صاير معك؟ ام زكي مو صاير شيء، مو صاير شيء. ها يو شلون مو صاير شيء وانت جايتي لي من باب الزقاق مثل اللي عامل له شيء عمله؟ خرسي وليه شو هالحكي هذا؟ ام زكي كأني شايفتك هيك جهلانة على كبار. يا على عيونك على الحكي، سدي حلقك وليه شو هالحكي هذا؟ شو حكيت ام زكي؟ انت ما شفتي حالك شلون وشك تغير لونه؟ ليش بوشي؟ خزيت العين حولي قمر 14. شو بوشك؟ ايه صار اصفر على احمر، مثل هيك شي حدا سمعان له شي كلمة حلوة من ابن عمه ام زكي. على عيونك، خجلانة خجلانة. من شو خجلانة بقى؟ والله خجلانة خجلانة أنا. يو بتستحي مني ام زكي؟ يا الله شلون بدي اقول لها؟ قلي ابو معروف طلب ايدي لجواز. شو؟ خلص ابو معروف، قلت لك موافقة، روح. ان شاء الله بتسلمي لي يا رب. لكان جهزي لي حالك، رايح اجيب الشيخ وارجع. بدك شيء يا عمري؟ سلامة قلبك، روح الله معك. ولك دخيلك ماني من جيلك. السلام عليكم. مع السلامة، مع السلامة ابن عمي. انت وكيلة نفسك يا ام زكي؟ ايه شيخي، انا وكيلة نفسي، بس بدي وكل ابو مرزوق بكتب كتابي. موافقة تتجوزي ابو معروف على سنة الله ورسوله؟ ايه شيخي موافقة. اتكلنا على الله. على بركة الله، خلونا نكتب الكتاب بحضور الشهود. ان شاء الله الف مبروك يا ابو معروف. الله يبارك فيك يا ابو مرزوق، وعقبال اولادك ان شاء الله. الله يحفظك. اشو خاي ابو معروف، ان شاء الله الف مبروك. الله يبارك فيك. ابو معروف، حط ايدك بايد ابو مرزوق. تؤمر شيخي. ها سيدي هات. زوجتك موكلتي. ومين بده يقعد معي بالبيت يا ام زكي؟ يو لا كلك فكري، بابا بطلطل عليك ولا يهمك. يعني ما رح تتركيني لحالي؟ علينا، لا ما رح اتركك لحالك، كل ما لقيت حالي فاضية بجي بقضي نهاري عندك. الله يخلي لي اياكي يا حق. لك يلا يا ام زكي خلصينا، نروح على بيتنا شيخ. يا قلبي، شايفه قديش مستعجل لك. لك يلا بقى تأخرنا، حسبي الله ونعم الوكيل. يلا يلا ابن عمي، يلا جاية. مع السلامة تقبري، الله يوفقك مع أبو معاذ. الله يحفظك يا هدى. يلا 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 ابن عمي جيت. لا تواخذني ابن عمي، تأخرت عليك شوي مو؟ يلا امشي وراي. يلا ماشي تقبرني، روح أنا وراك والزمن طويل، روح. شو عم تحكي يا مرزوق؟ أبو معروف تجوز أم زكي؟ ايه تجوزها، وأنا كنت شاهد على كتب الكتاب. العمى، شو صاير بعقل هالمخلوقة؟ لك شو صاير بالدنيا؟ ليش هي في عقل؟ الله يثبت علينا العقل والدين. يا سيدي لو فيها عقل ما قبلت بهيك زلمة. يا سيدي قدرة ولقيت غطاها. قلتك يا مرزوق فولة ونقسمة. الله يوفقني يا ابي، الله يوفقه. آمين يا رب. آمين، الله يوفقهم. شو دخلنا فيهم نحن عمي؟ باليمين تقبريني باليمين. ايه بعرف مشان حظي. اللهم صل عليك يا رسول الله. إيه شو هالقمر اللي هاي ابو معروف؟ هي مرت ام زكي ست زهور. شلون؟ جوزت علي يا ابو معروف؟ بالحلال وحياتك بالحلال، ولسه الثالثة على الطريق. شو عم تقول؟ لك عم نمزح ترى بقلبها. فكرت قلالي. اسمع ابو معروف، ام زكي ما لها قاعدة عندي بنوب. مو على كيفك بنوب، شرفي تقبرين على بيتك ومطرحك. لا تقبرني، الرجال قوامون على النساء ابن عمي. ان شاء الله بتكفنيني. انو لا يكون رجال يا بعدي. تقدمي ولا تقدمي؟ شرفي شرفي بنت عمي. يلا ابن عمي لا تقبرني، روحي. تقبري قلبي، تفضلي بنت عمي، تفضلي قدامي قدامي. الله يسامحك، تفضلي. الله لا يسامحك، الله لا يسامحك. شوفي زهور، أنا قاعدة بحصة ابن عمي وما بحق لك تطالعيني من البيت بنوب بنوب، فهمتيها ولا فهمك إياها على طريقتي الخاصة؟ إيه أنا ما رح خليكي بهذا البيت حتى لو كنت بدي بيعه. أنا حصتي ما ببيعها، أنت إيش كان بدك تبيعي حصتك بيعيها. إيه بكرة بتشوف شو رح ساوي. لك شو ما بدك تساوي ساوي، قاعدين أنا وابن عمي بهالبيت ومتركنين قاعدين على قلبي، مو هيك ابن عمي؟ هيك ونص. تقبر قلبي. الله لا يخليني، ها لا يخليني إذا بخليكم مع بعض. لك وينك؟ إيدك وما تعطيكي، منا سالين عنك، قاعدين قاعدين قاعدين. كل ابن عمي كل. عيشوا والدين. إن شاء الله سم الهاري أنت وياه. إن شاء الله على قلبك وقلب أمك واللي على عيونك واللي على قامتك. اتركيها يا أم زكي، لا تزعج حالك، اتركيها الله يرضى عليكي. والله قولتك يا ابن عمي، خد تقبرني كل مطرح ما يسري يمري ومطرح ما يعمر يبني. الله يخلي لي اياك يا حق يا سيد النبي. عدمني اياكم انتوا الاثنين، عدمني اياكم. الله يخلي لنا اياك يا ابن عمي، الله يرزقك الهي. الله يرضى عليك يا ام زكي، ها ما بدي اعيدها، بدي ارجع ولاقي طبختي جاهزة، مفهوم؟ لك تقبر قلبي على راسي وحياتك لتجي تلاقي احلى طبخه بالدنيا. الله يخلي لي اياكي، يا ريتني متجوزك من زمان يا ام زكي. يا ريت تقبرني، كنت شفت ليلة القدر. زهور دير بالك حضرتك ام زكي، مفهوم؟ على بابوشتي. بابوجة يلي تفجك ولا ضرتي خرسي. ام زكي اتركيها تلعلع، الله يرضى عليك. قولتك بدك شيء؟ بدي سلامة قلبك تقبرني. يلا تعيني، السلام عليكم. روح الله يكون معك، الله يكون معك تقبرني، الله يكون معك يا حق إلهي. أنا الجديدة على قلبه لذيذة وحمل الحديدة وبلطه من الجنبين وآه يا يما ومن جوز التنتين. هاي يامو، نحن لازم نبيع البيت بسرعة. بإذن الله رح بيعه ورح خليهم هن اثنين يناموا بالشوارع. احكي لي ام زكي، شو؟ شلون جوازتك من ابو معروف؟ الحمد لله ماشي الحال. قلك الدغري ما كنت حابة هالجوازة، لكن شو بدي ساوي؟ اجى النصيب وتجوزنا. ليكون عم يعذبك؟ أنا يعذبني بيسترجي. ليش؟ أنا ام زكي حبيبتي، ام زكي أنا. تفضلي خالتي ام زكي. تفضلي. أكيد سموا هالإيدين يا حق. الله يسلم إيديك يا مو. قلت لحالي أكيد ام زكي مبسوطة بجوازتها، مشان هيك ما عدنا شفناكي. يعني هو أنا مبسوطة بس مو مثل ما بدي. يو شو اللي معكرك ام زكي؟ ضرتي ضرتي يا خيتي مو مريحتني، الله لا يريحها لا هي ولا بنتها يا حق. اسعي لها بجوازها واخلصي منها. وليه على عيونها؟ مين بده ياخدها هي؟ مين بده ياخدها؟ ام لسان طويل، انو اعمى اللي بده ياخدها؟ بس قولي. لا والله كل شيء ولا طولة لسان. يا لطيف، انو اعمى قلب يلي بده يقرب على وحده لسانها طويل اطول منها، وليه على عيونها. يا الله يبعت نصيبها يا حق، ونصيب كل بنات الحارة. آمين يا رب العالمين. بركي بتريح لي مخي أنا وأبو معروف. شو بدي أقول لك أم زكي؟ نعم. الله يخليكي، وقت بتجي لعندي لا تجيبي سيرة جوازتك من أبو معروف. ليش تقبريني ليش؟ لأنه بصراحة بناتي عم يتحسروا على حالهم، لأنه لهلا ما إجاهم نصيب. لا إله إلا الله، قال خلي العسل بكواره لتيجي أسعاره، ما إجت أسعاره، خليه قاعد لحاله، خليهم هلا ليجي نصيبهم. يا رب يا رب تفتح نصيبهم يا رب. جليخ سكاكين، جليخ قصات، جليخ ملايط شعر، جليخ سكاكين، جليخ قصات. اللي عملته مع اختي كثير عاطل يا ابو معروف. حط بالخرج عمي، حط بالخرج. ايه شو عليه؟ رح حط بالخرج، بس وحياة شواربك على الطيب ما رح تكون مروق بنوب. الله يرضى عليك يا ابو عادل، روح على محلك خلينا نسترزق الله. روح حبيبي روح روح. لك يخرب بيتك شو واطي، حسابك عندي يا ابو معروف. لك روح، شايف النمرة كثير، روح عمي روح. ايه جليخ سكاكين، جليخ قصات، جلخاتي، جلخ ملايط شعر، حواجب، جلخ جلخ. هلا بتقولوا جلخاتي كانون، جليخ حواجب، جليخ قصات.